أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله ما شاء الله. وسلام خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. سبحان الله سبحان الله. والأرض وضعها للأنام فيها والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي رب المشرقين ورب المغربين فبأي ربكما تكذبان. صدق الله العظيم. سلامت رہیے سلامت.